الثوابت اللي انا مش ممكن العب فيها النهارده، اهم ثابت عايز اكلمكم عليه ان الزواج من الثوابت البشريه، ان العاده السريه مثلا ليست بديلا عن الزواج. احنا كان عندنا زمان اذا بلغ الشاب 20 من عمره ولم يتزوج، يعني قابل عمر شابا في 20 وقال لما ما يمنعكم من الزواج الا فجور او عجز. واحنا لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه. اللي بيحب حضره النبي اتجوز سن كام؟ سن 25 سنه. بتحب حضره النبي؟ الدورة الهرمونية لما ربنا قال قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم، أنت إذا نظرت إلى الطرف الآخر أو الجنس الآخر تشتهي. ولذلك أنا بقول دايما إن في خطورة شديدة إن أنا أنظر إلى الطرف الآخر وأنا أشتهيه وهي تشتهيني، ولا يعني نمارس دي يعني قمة الجرائم. المدنية الحديثة بتقول إيه؟ أنا أقعد جنب زميلتي في الجامعة تقعد جنبي وأنا في غاية الشهوة إليه وفي غاية الشهوة إليه، بس لازم تبقى مؤدب. طبعا هذا الكلام لا يليق، وفي بعض الكليات حتى وان كان في اختلاط لكن الشباب لهم مدرج والبنات لهم مدرج، يعني ما ينفعش الاختلاط الزائد ده. ليه؟ المسألة الهرمونية مش ممكن. المرأة لها هرمونات، لها هرمونات جاذبة، والرجل نفس الكلام بالنسبة للمرأة. فإياك أن تقترب ثم تقول تأدب. يعني إيه تأدب؟ والرسول عليه السلام حذرنا لا يطيل أحدكم الحديث إلى المرأة حتى يمزي فخذيه. تقعد تتكلم، ودي مصيبة إخواتنا وشبابنا اللي بيتكلموا في التليفونات. بيقعد يتكلم في التليفونات كتير مع البنات لغايه لما ينزل او الحوض احتقن. بعض البصر بقى، ما انا بقول لحضرتك العصب البصري ده عندنا ده اقوى عصب، ده ضفيره كده فيها اكتر من 1000 عصب، وده عامل اوبتيك كيازما، وفوق الغده الكظريه بيتوتري جلاند، والبيتوتري جلاند بتفرز هرمونات تصالب كده اوبتيك كيازما، فبتدي هرمونات. كل ما تبص اكتر تدي هرمونات. الهرمونات دي تنزل بقى على الخصه وتنزل على الموبايل وتنزل على كذا، فالمساله بتبقى صعبه جدا، تبقى تلقائي. الشباب اللي لسه ما اتجوزش لابد من شاب على شيء شاب عليه. بيبقى عندي قواعد حاططها في ودني، ما ينفعش لو انا تعودت على ان اشبع وحدي يستحيل ان يشبع معي احد. ما العاده السريه وتعود ان يشبع واحده، فلما بيجي يتجوز خلاص ممكن يمارس العاده السريه انه تعود على كده، من شب على شيء شاب عليه، فهو يمارس العاده السريه وهو متجوز، وتاتي زوجته لتشتكي عندنا ان زوجها بيعمل العاده السريه وهو متجوز. معنى هذا انه لا يستطيع ان يجامع. ليه؟ لان الجماع عايز قوه وعايز تلقائيه وعاوز إنسان نقي. الزواج عايز إنسان نقي يخاف الله عز وجل. لكن لو أن هذا الإنسان فاسد بفساد الأطباء وقال له الأطباء يعني من العادة السرية براحتك، يعني استخرج الطاقة، ما فيش حاجة كده، أنت ضيعت اللي معاك. إنما ممكن يتأخر إنتاج الحيوانات المنوية عند البعض ويزيد عند البعض. لكن اللي أنا عايز أقول لك عليه جميل جدا، ودي حاجة مهمة. لو أن الشاب بيعمل عادة سرية كل يوم، مستحيل كل يوم يجيب سائل منوي، يبقى هو بينزل سائل اسمه البروستاتا بس، سائل بروستاتا فقط. يبقى هو في سائل بينزل بس سائل ابيض شفاف ملوش اي لازمه. عشان ينزل سائل منوي لازم يعدي عليهم انت عشان المصنع يشتغل ويندي حيوانات منويه، وبالتالي انا بقول لك انه ما بيتكونش قبل 3-4 ايام. وبالتالي لو انه في زوج قاعد مع زوجته وهو عنده نقص في حيوانات منويه بيجامع كل يوم، هو ما بيديش حيوانات منويه اصلا. فمهم جدا انك تبقى عارف يعني ايه انتاج حيوانات منويه. نفس الكلام بالنسبه للريباوند. لو احنا مثلا قلنا الرجل يريد ان يجامع زوجته مره او اكثر مره، يعني في كتب الطب كلها مستحيل يحصل انتصاب تاني قبل مرور 45 دقيقة. يبقى أنا مش ممكن يحصل ارتخاء وانتصاب في نفس الوقت، مش هينفع أبدا. مع الشهوة الكبيرة جدا، مش انتصاب قبل. يعني الراجل لك أنا ضعفت أنا مش قادر، لا يا حبيبي، ده دورة هرمونية لازم تاخد حقها. فاوعى تتخيل إن أنت ممكن تعمل عادة سرية وعادة سرية كده تموت. أنا جاني بعض الناس من دول عربية كان بيعمل العادة السرية 2 و3 لغاية ما عضلة القلب وقفت ويتنقل للمستشفى. يبقى العادة السرية والزواج بالنسبة للتوقيت احنا بنقول التمهيد في الزواج لا يقل عن ساعة. لو انت بتعمل اقل من كده لازم تتعالج سيادتك، ما ينفعش. وكم من امرأة طلقت من زوجها لأنها لا تصل معه إلى درجة الإشباع.